السلام عليكم خوتي، التفاعل ديالكم كيشجعنا. نتمناو ديروا abonner، commentaire، j'aime، partage، اي حاجة جات من عندكم مرحبا بها وشكرا. ونبداو. لا يمكن لأحد أن ينام 3 ساعات فقط ثم يذهب إلى العمل الساعة 6:30. انت مع 6:29. اجي، ما كتكون ناعس هذيك شويه، كتكون حطيتي راسك، كتولي 6:29، كتجي كد الهلوسه هادي ديال الضحكة وكذا. الله يحسن العوان، بنادم تيخدم مع 6 الصباح. الهوته اللي كيدبر فيهم صاحبك. لما تشتري ايفون ب 100 دولار، 1000 درهم ديالنا. ولا طوموبيل، في الاخر طلعت لي ماركة ديال طوموبيل. ما عرفت منين دبر على هاد الهوته هاد. شينو هاد التليفون هذا؟ باينه. شرت الخلعة فاش عرف البوليسي وراه لبس ال casque بالمقلوب. ضرب على التسلل، البوليسي كيضحك، بقى كيضحك البوليسي، عرفوهم مفروحين اصلا. تش داك اللي سايق موطور بقى كيدوي بوحدو. فين غادي؟ غادي، فين هو غادي؟ فين هو غادي؟ إيه، شو خونا غادي فين غادي؟ فين هو غادي؟ تراجع سرعة الضوء للمرتبة الثانية ودخول بوجمال للمرتبة الأولى. يا 5 ايام مثلا 4 ريال واش معطى ما بنتشتا ما بنتشتا. والو ما كتجي في الزيزوار والو سيدي بلا غير داغي. بالسرعة ديالو وقف الطوموبيل كاع. السرعة بوجمعة فات سرعة الضوء. يا 5. الخاطر اللي ولا عندي مع بنادم.你咋子？你咋子啊？啊？你咋子啊？ نيجي نصمك مع لاحو. باش اخيرا قررنا انا وصحابي نخرجوا. ماشي خرجوا هادو تحاربوا، ولكن راه بهاد اللقطة هادي بقاو عاقلين هاد النهار هذا حياتهم كاملة، ديما يتفكروه فيما يجلسوا يتفكروا هاد النهار. نهار ناضي اصلا. شخص قدم رسمة للسارق متجر للشرطة، لكن الصورة حقيقية للسارق ستصدمك. Police have just dispatched a sketch of this. Oh man. Officers have now arrested the suspect moments ago. It really looks just like. And Bob ولكن رسموه، اللي رسموه هذاك اللي رسموه تقنو جابوها جابها لاصقة. هلو 29. You know what? We're not sad. We're not sad. We're just not 21 anymore. I'm 29 years old, damn it. And I want to sit in a comfortable chair and watch television and go to sleep at a reasonable hour. Yeah, and I like to hang out in a quiet place where I can talk to my friends. Yeah. You know what? اصلا هاد العشرينيات باش تكون واصل ليها كتبقى غادي حتى تلقى راسك 29 عام، كتقول كيفاش وصلات بحال هكا. الفرصة اللي انتظرتوها صار سنين. انا فرصة جات من ليه دور رجو دور رجو ليه هو يرقم. فرصة كتجي مرة واحدة في العام، إلا ما شديتيهاش مشات. بحال. اول مرة اشوف مقلب حقيقي. الله يلعن امك، يلعن ابيك كمان الوالدين. تكنولوجيا، هو سايف شرجم، شو كيدير؟ الله يلعن امك، يلعن. تخيل لو كانت اللغة عربية تنطق بهذا الشكل. صوت النقطة يكون هكذا، وعلامة التعجب تكون هكذا مع تحتها، وهذه هي الفاصلة، وبعد تخيل كون كنا كنهضروا بحال هكا، تنطق الفاصلة وعلامة التعجب وهادشي. وعلامة الاستفهام صعبة نسبيا، إنها مع علامة الاستفهام شي كيدار ليها كلشي على النقطة. تحتها. يحكى أن صيادا كان يتجول في الغابة، وفجأة رأى تنينا مخيفا. قال: ما هذا؟ بزاف هذا والله يجي بزاف. اللغة عربية ناري، كون كنت تنطق بحال هكا كون كاملين تنصفرو وتنديرو هاد الأصوات هادو الغريبة.